عمرك اتمنيت ان حد يحبك ويهتم بيك ويسأل عليك، ولما ده حصل فعلا لقيت نفسك متضايق وتستغرب وقتها جدا؟ لان المنطقي والطبيعي ان انسان يفرح لما نلاقي حب واهتمام، لكن الحقيقة ان ناس كتير جدا اول ما حد يقرب منهم بصدق بدل ما يحسوا بالراحة بيحسوا بالتوتر. طب يا دكتور، ازاي الحب ممكن يسبب قلق اصلا؟ لان حبي حقيقي معناه ان حد شايفك بعيوبك ومميزاتك، شايف ضعفك وقوتك. وفي ناس كتير اتعودت طول حياتها انها تستخبى ورا القوة او ورا النجاح او ورا انها دايما كويسة ومش محتاجة حد. فلما يظهر شخص يحاول يقرب منها فعلا يبدأ احساس بالخوف. الخوف هنا مش من الشخص نفسه، الخوف هنا من الانكشاف، من ان حد يشوف حقيقتك كلها. وساعتها تبدأ اسئلة كتير تدور في دماغك: لو عرفني على حقيقتي هيكمل؟ ولو شاف عيوبي هيحبني؟ لو شاف ضعفي هيحترمني؟ وهنا يبدأ القلق للأسف. طب يا دكتور، ليه بعض الناس بتحس براحة اكبر مع الشخص البعيد عنها اكتر من الشخص اللي بيحبها؟ السؤال ده مهم جدا، لان احيانا الشخص البعيد بيكون آمن نفسيا بطريقة غريبة. ازاي؟ لانك مش مطالب معاه بحاجة، ومش مضطر تواجه مخاوفك، ومش مضطر تثق فيه، ومش مضطر كمان تفتح قلبك. اما الشخص اللي بيحبك فعلا فهو بيطلب منك حاجة اصعب بكتير: انك تكون موجود، انك تثق، انك تسمح لنفسك تتعلق. وده شيء مخيف لبعض الناس اكتر من الرفض نفسه، لان الرفض وجع معروف، لكن القرب حقيقي تجربة مجهولة. طب يا دكتور، هل ممكن اكون بخاف من الحب بسبب حاجات حصلت لي زمان؟ ايوه، كتير من مخاوفنا الحاليه ليها جذور قديمه. يمكن كنت بتحب حد وخذلك، يمكن وثقت في حد وكسر ثقتك، يمكن كنت كل ما تقرب من حد تتوجع. العقل البشري ذكي جدا، هو بيحاول يحمينا، لكن احيانا بيحمينا زياده عن اللزوم، فيقرر ان يمنعنا من القرب اصلا. كانه بيقول: انا فاكر اخر مره اتوجعت فيها، مش هسمح بده يحصل تاني. فاول ما حد يقرب منك العقل يشغل الانذار ده بسرعه، مع ان الشخص الجديد ممكن ما يكونش شبه اي حد اذاك قبل كده. طب يا دكتور، ليه بلاقي نفسي بدور على عيوب الشخص اللي بيحبني؟ في احيان كتيره ده مش لانه شخص سيء، لكن لان عقلك بتدور على مبرر الهروب. لان الهروب هنا اسهل من المواجهه، واسهل من انك تعترف انك خايف. فنقنع نفسنا ان المشكله هنا في الشخص التاني، مع ان المشكله الحقيقيه ممكن تكون في خوفنا مع العلاقه نفسها. طب يا دكتور، معنى كده ان انا فيا مشكلة؟ لا، وجود الخوف مش معناه ان عندك مشكله، ولا معناه انك شخص معقد، ولا معناه انك مش قادر على الحب. هو بس معناه انك عندك خبرات وتجارب اثرت عليه، وان جزء جواك لسه بيتعلم ان امان ممكن يكون حقيقي، وان الحب مش لازم ينتهي بوجع، وان مش كل الناس هتسيبك، وان مش كل شخص يقرب منك جاي يأذيك. طب يا دكتور، اعمل ايه لو اكتشفت اني بخاف من الحب فعلا؟ اول خطوة انك اعترف ان بتحس خوف مش عدم اهتمام. اعترف انك محتاج تفهم نفسك بدل ما تحكم عليها. اسأل نفسك كل مرة تبعد عن شخص: انا فعلا مش عايزه، ولا انا خايف؟ انا شايف عيوب حقيقية، ولا بدور على سبب يخليني اهرب؟ ومع الوقت هتبدأ تفرق بين إحساس الخطر الحقيقي وبين الخوف القديم اللي لسه عايش جواك. فالخلاصة: ممكن أكبر خسارة في حياة الإنسان مش إنه يتحب ويتساب، ممكن تكون إنه يفضل طول عمره يهرب من الحب قبل ما يديله فرصة أصلا. وبس كده، كان معاكم دكتورة أمل دانيال، دكتوراه في الصحة النفسية. لو عجبكم الفيديو اعملوا لايك واعملوا اشتراك، ولو استفدتوا منه شاركوه مع أصحابكم. سلام.